بقول لك ايه يا استاذ، يا استاذ لو سمحت دقيقه بس، دقيقه بس، تعالى. تعالى تعالى بس دقيقه واحده بس. هتطلع معانا بس في برنامج مسابقات، صور معاك. تعالى بس، هتكسب والله، نكسبك والله. تعالى بس، تعالى جرب مره للتجربه. عجبتك ما عجبتكش خلاص، ما عجبتكش مش هنذيع خلاص. ماشي. تعالى اتفضل، تعالى عشان بص الكاميرا هنا. ماشي. احنا برنامج مسابقات، تمام. كل سنه وانت طيب، نازل شهر رمضان الكريم، نعمل برنامج مسابقات. هنسالك سؤالين، لو جبت عليهم تاخد معانا جايزه. تمام ماشي. تمام. يلا نبدا باول سؤال. السلام عليكم. تعمل يا استاذ تصور؟ احنا بنصور. ممكن اطلع معاك؟ ماشي، هتطلع معانا، بس معانا في حد هنساله كام سؤال عشان ياخد جايزته، وبعد كده نسالك انت. طب انا واقف يعني اتفرج معاك لغايه ما انت بتصور الاول ولا لا؟ احنا بنصور. بنصور. الكاميرا اهي. اقف على جنب، معلش يا باشا، انا بس نفسي اطلع بس في التصوير. اطلع. لا اتفضل. طب بص يا استاذ، انا اقول لك على حاجه. طب معلش يا باشا، انت عايز خليك بس معانا ناحيه الكاميرا كده. تمام. هساله هو سؤالين وامشيه. طيب اقف على جنب. لا تعالى خلاص، هسالك. تعالى هساله سؤالين امشيه، واحنا هنعمل معاك البرنامج دي كله. فيها مصلحه، فيها تمام. فلوس ولا فيها مصلحه، فيها جايزه؟ جاوبت على السؤالين هتاخد مكافاه، جايزه. ما جاوبتش خلاص بقى مفيش. عايزين نجيب كل سنه وانت طيب. كل سنه وانت طيب. انا عايز انجز يا جدعان. ماشي، هساله هو السؤالين عشان يمشي على طول. تمام. ماشي. اول سؤال معانا، عدد فصول السنه. عدد فصول السنه 4. تمام مظبوط كده، اول سؤال صح. تمام. السنه الكبيسه بيبقى فيها شهر 2 اللي هو شهر فبراير، بيبقى كام يوم؟ 29. يا سلام عليك، يا سلام. سؤالين طب انا خدت منك المصلحه بس حقك عليا. على انت كسبت معانا. تمام. 1000 جنيه. لا 200 جنيه اهي، وريها للكاميرا. مش هتجيب كحك بس. ايوه انا حلوين يا استاذ. هو حد قال لك البرنامج بيكسب مليون جنيه؟ بقول لك ايه، ما تجيب دي. لا يا باشا، انا هسالك بقى انا سؤالين. انت باصص فيها؟ خلاص يا استاذ، مش جاوبت. الحمد لله. تمام. طب خلاص كده. خلاص. طب اقف اتفرج عليه وهو بيتسال. طب خليه ماشي نشوف السؤالين، نشوف السؤالين. جاوب انا. ايه؟ هو السؤالين هيتسالوا ليه ولا ليه؟ هسألك انا كمان سؤالين غير السؤالين بتوعي. تمام؟ لا خلاص خليك بقى واقف. لا خلاص خليك واقف. هسألك انا برضو السؤالين وهتاخد معانا جايزة كويسة. ماشي. ايه الجايزة بقى؟ تمام؟ يعني انت هتجاوب ولا انت مش جاية معاك؟ طب انا اقول لك على حاجة من غير اي اسئلة ومن غير اي حاجة. خد الجايزة دي، مشي بيها نفسك اهي. ايه ده؟ يلا مشي بيها نفسك، حاجة كويسة. ايه ده؟ مشي بيها نفسك طالما انت مش عايز تتسأل. ايه ده؟ بص 10 جداد، بص وريهم للكاميرا اهو. بص ايه يا عم اللي انت بتعمله ده؟ ايه اللي انت بترمي النعمة في الارض؟ وتديني 20 جنيه؟ انت عبيط يا عم. يا عم مشي بقى نفسك. خلاص هو خدها، حلال عليه. خلاص يا عم، في ايه مالك؟ ما تتكلمش بايدك وما تشتمش. مش عايزها؟ تمام. يا عم بقول لك ايه، بس استهدى بالله. بقول لك ايه، طب خد انت الفلوس يا عم ادهم له مشي بيهم نفسك. بقول لك ايه، اسمعني بس. ادهم له مشي بيهم نفسك. رايح جاي. استنى بس يا استاذ، ثواني بس. هو رماهم في الارض. يا عم مش مهم. بص اقول لك على حاجه. مشي بيهم نفسك. مشي بيهم نفسك. مشي بيهم نفسك. تعرفوا؟ خلاص خدهم هنا. انطر من هنا. انت عايز ايه بقى؟ خلاص انا اديتك 20 جنيه تمشي بيهم نفسك، مش عاجبك؟ انت مش واقفين خلاص. لا لا الا الله. مش واقفين قلت لي هسألك سؤالين حلوين، مشي بيهم نفسك. لا والله. ما خلاص يا استاذ، مش كسبت معانا؟ عايز اطلع. طب ما انت طلعت خلاص يا شغلانه. في يا عم انت متضايق ليه؟ طبعا مش مهم. انت كل ده عشان اخدت 200 جنيه. روح يابا اتكل على بعد اذنك. طيب تعالى انت مشيت ليه؟ تعال. هو الراجل مش عايزني اطلع معاه. مشي بيهم نفسك. بص دي يا عم مالك يا عم ارميها مره والتاني وثلاثه. برضه التاني؟ انت مش وقفتني؟ طب بقى خلاص امسك يا استاذ، انت خدهم اللي انت خدهم. بقول لك ايه، خلاص انت مش عايز تتسابق معانا خالص. انت من الاول اصلا مش اوعى بس ايدك ولا عايز تتسابق. خلاص اطلع من البرنامج بقى. انت من البرنامج ده خلاص مش هنطلع بالكاميرا يا عم. انت مش زعلان ليه انت زعلان ليه؟ تعالى بس، تعالى انا شايفك انت بتحلو. تعالى انت مش يا عم بس اهو. ايدك دي بس يا عم. انت عايز ايه يا عم؟ مشي نفسك بال 20 جنيه يا عم، حلو والله.
القرش الابيض ينفع في اليوم الاسود. انتوا مع بعض صح؟ مشي نفسك. يا عم اوعى ايدك، اوعى ايدك بس، اوعى ايدك، اوعى ايدك بس، اوعى ايدك اوعى بس، دي يا عم، اوعى ايدك بس يا جدع. خليه يسالك، بص خليه يسالك يا عم، اوعى كده. ايه يا عم؟ طب خلاص، طيب خلاص، بص بص طب للكاميرا، بص. طب احنا بنعمل معاك مقلب، يا عم بص غلط مين؟ اوعى بص للكاميرا، اهدى بس ايدك يا عم. مالها بيه يا عم؟ انت عبط يا جدعان. بص طب للكاميرا هنا، بص للكاميرا. اوعى يا يا عم بص بس، كل سنه وانت طيب. تعالى تعالى. مش هسيع يا عم. اوعى يا عم، مش هبص وانت طاير. انا هديت اهو. تعالى طب تعالى. والله بنصور معاك. لا مش هبص، والله بنصور معاك. مالها بيه يا عم؟ وده مش مقلب. تعالى ما تزعلش. تعالى خلاص. مش عايز تسيع يا باشا، مش هنسيع. سلام وانت طيب. انت طلعت معانا في البرنامج. ده بقى كده نذيع نذيع على فكره، ده مش مقلب يا جدعان. نذيع. خلاص بقى تصور. 200 جنيه بتوعك. تاخد 20 جنيه طيب. نذيع. كل سنه وانت طيب.